شاء الله نتبرع. احنا راح اتبرع بالمناسبة بمليون. زين، يعني مو تحس انه هذا المبلغ؟ لا. هواية؟ مو هواية على اليتيم. والله لا، ما اقدر، انا كلش بعيد، بس ما يخالف، انا احب هاي الشغلات، احب. زين. تبرعات احب اني. زين، شلون مثلا المبلغ؟ 1.5 مليون. وانا اجيب لكم اياه بعدين. ايش قد المبلغ حبيبي؟ 1.5 مليون، انطيهم 1.5 مليون. جزاك الله الف خير. وانا من اجي اتحاسب وياك. جزاك الله الف خير، جزاك الله الف خير. ممنون ممنون حبيبي، ممنون. عمري حبيبي، مع السلامة. عيني عيني، بالسلامة. ايش قد قال؟ 1.5 مليون، وهذا 1.5 مليون، هذا مليون، وهاي 500. واحنا بالخدمة.